شبيك تبكي؟ شنو طقت المتسعه لو التيار المستمر انقطع؟ طلاب لا حد يحكي، سكتوا. استاذ عادة تنفس لو هم يعتبر غش. استاذ الصفحة عرفت تحسب لي ورقة هذا اللي قدامي شوية، رحم الله والديك. استاذ عاد اغير مكاني. تصعد مهاجم، ما عاجبك الوسط، جاوب. استاذ والله تعبتني، باوع لقدام باوع لقدام، شنو سايق؟ يعني انت كاتب 10 قوانين عن الرحلة لو حافظهم مو احسن؟ طلاب السؤال الثاني، النقطة الثانية، اكو فارزة قدام كلمة علل، شيلوها خلوا نقطة. بالتوفيق طلاب. استاذ جيب لي ماي عطشت. امتحان لو عازمك بمطعم، جاوب واسكت. ها تريد يعرض لك تصعد على الكلة؟ كل الناس تعرف الصح من الخطأ، بس هذا اللي قدام موتني. لا ايش فيك متوتر؟ اهدأ وجاوب على كيفك. شهد اكثر من هيك استاذ، اذا هذا بعد اخفى. بس انت تعبتني بس تضحك، شنو بالفيزياء مخليك نكات بالاسئلة؟ انت جاي تسمع نبضات قلب الاسئلة؟ ما تقوم تجاوب. استاذ بالرحلة الأخيرة حتى هربوا نفط للخارج وانت بعدك واقف على راسي، عوفني. اي اخيك بعد هاي من انا. شنو هاي؟ استاذ والله مو غش. شنو وصية من امك بعد اذا عدت تنطر، يلا جاوب. استاذ عاد اكتب بقلم جاف. عسى ما تكتب ببسمار، هو انت ما تنجح. علي جبار السؤال الثاني حتى انت ما تعرفه كان شلون اعرف انا؟